قديش لك محروم من هالاجر يا حاج؟ 40 يوم. والله 40 يوم مثل فراق الوالدين. الحمد لله على كل حال. الناس تاخذ محارم تنشف دموعها ولا ايش؟ دموعها. الناس بتاخذ محارم تمسح دموعها. فرحة برجوعهم على الأقصى. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.